السلام عليكم البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اسمحوا لي على هذه الغيبة، عن بالي طويلة بزاف، ولكن الله غالب مانيش نصور في الحقيقة اليامات هذو، مانيش نصور فيديو، راني ديت pause ومانيش ندير في المونتاج. والمهم ان شاء الله راح نرجع اكيد، وساعة على ساعة نطلع عليكم بفيديو اكيد، ماشي كما قبل، كما في la période تاع رمضان وكل يوم كنت نحط des vidéos. لا لا، يعني الصيف هذا راح ندي عطله حتى انا. المهم راني في اكسيون اليوم، اكسيون تاع مورينو، وكاين بزاف حوايج جدد، تبعوا معايا. وكاين les plateaux هذوك miroir جابوهم، كاين بزاف انواع، تبعوا la vidéo درك تشوفوهم. وراني حاولت نصور لكم كلش ب le prix باش تديو فكرة، وان شاء الله تعجبكم هذه la vidéo. واذا عجبتكم ما تنسونيش باللايكات وب les commentaires، وما تنساوش تبارطاجيو les vidéos تاعي هكا يشوفوهم اكبر عدد من الناس. انا خليكم تكملوا تشوفوا هذه الجولة، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله.